كنت كنطيب السحور. السلام عليكم، احتراماتي لكم. نقدم لكم انا، جمعوا روسكم، راه رمضان ان شاء الله داخل بالسلامة وبالمطر لقد نفع، قولوا ان شاء الله. ولكن الصيام بالمعقوله، ماشي تضل معرقه وحادي الشمس والانسان كلها فنين طرف. اجمع راسك. السحور تاع الناس اللي هما زوينين كيفيق مراتو كيبقاو شادين غير الحديد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا كذا. وكاين اللي كيفيق المرأة برجلو، وانت تقعدي تقعدي النهار راه مشى، وهي كتنوض كتحك. ومالو هو السحور راه تال 8:15. يا قولي فاترة وصافي. الله الله. هذا واحد خينا في عيشوره قال ليه ولدو ابا، قال لي نعم، قال لي اعطيني 10 دراهم. قال لي اش بغيتيها؟ مشى عند مول الحانوت قال لي اعطيني 10 قنبولات. قال لي اش بيتيهم؟ قال لي بيت نفرقهم نفرقحهم في الدريبه. وقال لي زيد درهم ودي بوطه. ياك انت مفرقع مفرق مفرق ما راح كاع. شوف الزمان كي ولا، كانت البنت الى بعتوها للزمان تبات تبكي، ويلي انا شكون اللي بريح مع جده، انا ما غادياش ما مزوجاش هاد الساعة تنكمل قرايتي. دابا راه الخطاب كيدووا في البيت والبنت كتصنت برا. ويلي داروا شهر 10 الله يحرقهم. الراجل هاد الايامات كرم الله وجاهكم، الدار الحمار باعو ب 600. يا الحمار عيان وتفكر الدار وهرب لهذاك وجا للدار كيدق. هو يقول لولدو شوف شكون رقب ولدو، قال لي هبا الحمار، قال لي تا قول لي تا با كاع ما كاين هنا، علاش ما يديروا غدا؟ العطلة. هو قال شي هي حدا جدها، بغيتي هاد السيد. على طاعة الله ورسوله. وإلا مات شي واحد الموت حق، إلا مات شي واحد في العروبية في البادية جهتنا، البكا تاع المعقول، شي عيالات كيبكوا بالمعقول، ودي هو ماتوا مات كامل. اودي يا حميداون رجع بالله ايوا بكي او تلاو يا السماوي الله يداوي. اما هاد العصريات شي بكا وقف، وكيدخلوا صحاباتها نعيمه اجرك الله في السحر اختي مشي مكبس. كيفاش كانت العشرة ديالو؟ اش غنقول لك اختي نعيمه، السي احمد مشى بريء، مشى بريء غادي للمقاطعه راه عقدهم. اودي مشى بريء. شكرا تبارك الله عليكم. هاو الراجل راه معمر حانوت، عمر حانوت. هاو كلاوه صحاب الكريدي، هاو كتب قدامه ممنوع الطلق والرزق على الله. اش بيطلق الكارتون؟ تهوتي تسير تصور فيا مارشي محروق انا. هضروك انا بحال الدجاج الرومي عايش غير بالضو، وبقى فيا على الكادر كي البشكليت. ويلي ويلي ملي كتمشي الصحيحة اكثرية في هذا رمضان شحال فيك المعقول حيت ضعيف. اللهم صايمين، اللهم صايمين يا صايمين. عاود ضل في الجامع تسنى الفقيه يعاود وانت راقد. اسمع الزغاريت راكب على عود بيض، او واو الا راكب على شي عود انا وكثر الزغاريت جايبني الله جايبني. درت لا خوت لا شي فقيرة، حتى انت راه يفرفر ها الملعب هو غادي لهاد. واحد خينا مسكين كيلقط البلايص، عنده ايركات، عنده ايركات، وتصور ايركات غادي بها ب8 الناس. شي مخرج رجليه هو خطاف الله يحسن العوان، شي مخرج رجلو من الباب، شي مهود من اللور، ايركات فيها 8. هو واحد الشيباني راكب القدام، هو يفري تاني فرن على بلاصة. هو يقول لي الفقير هاي اش بيتي في بي جهد ما تقتل هو هذا. بركة 8 قلبنا في شي قنت ويركات راكبين في الصفارة، واحد راكب على بشكليت، هاو درتي الكلاكسون طاب طوموبيلتك، هاو يدير لك ها الطريق زين، هو دار الكلاكسون زعما غير سي الكيدور راه غادي نضوب لك حديد زين، ها واحد غادي في كارو ناعس، راه بين الجمعة يا بابا بين الثلاثة بيناتو نعيجات يا البويشير تبينة مشات. الله او الراجل كيصلي هاد الوقت تيقول يا ربي نرغى على وجه هاد البهيم، ما هو لو وجه باش يلقاه ما كاين، عارف مزبلها وعنده مخالفة. ها اتهلا في راسك وتهلا في وليداتك او تهلا في مولات دارك. قال لك العيالات ما ديريش يا قابل انت هاد السحور قوة الحريرة، هاو ترمش خاسر 500 وحاكم على المرأة، درتي كنور انت موالفو كنور، انتي كنور فين كنور فين، وتا هي عفريتة درت لك اللفت يعطيك الخلا وجه كنور فمك الرداعة. اول دا ماشي ولاد كيفيقوا قبل السحور، ما كاين مسمن كاين بداج خليها سلعة وما يرقدوش غا السحور يتقبوا الكاشة، داروا الزبدة هو الصندالة والزبدة وتوحشتي الروضة رقوا نوض إلا ضربوا ضربة وحدة ويتلاقى هذا في السبيطار وقدر الله صافي، تلقى قريب الفطور ومازال ما كميتش تبرزت الله الله.